السلام عليكم. ممكن اعمل قواعد بحيث ان هو اوتوماتيك يبدا يربط الجدول الزمني بالموديل بتاعي من خلال قاعده معينه، يعني مثلا ممكن اسم معين نتفق عليه او اي دي معين او يعني يبقى فيه معلومه معينه. فعندنا حاجه اسمها اوتو اتاش يوزنج رولز باستخدام القواعد. تقول مثلا ايه، ادور على التاسك لو لقيت زيه موجود في الجدول دوت اديله نفس الاسم، او سيلكشن ست، يعني سهل جدا ان انا اعمل سيلكشن ست واديها نفس الاسم. او تقدر تقول له انا عايز اعمل قاعده جديده، وتقدر تقول له النيو رولز هتبقى كذا، تبقى تاش ايتم تو تاسك، وتبدا تحدد النيم من هنا للايتم دوت وتقول له اوكي. او تقدر تعمل اديت لاي عنصر فيهم، فتلاقي ان هو بيقول لي اتاش ايتم تو تاسك. طيب بتقول له خد النيم مع سيلكشن تري، تقدر تختار النيم تختار حاجه تانيه، والسيلكشن تري تقدر تختار الايتم او اللاير او سيلكشن ست. بعد كده بتقول له ابلاي رولز، فهو اوتوماتيك هياخد الاسم دوت ويبدا يقارنه مع السيلكشن تري، ويبدا يشوف الاسامي ويبدا يحطهم مره واحده. تمام، بدل ما كنت هضطر ان انا اعملهم واحده واحده، لا، لان في قاعده اصلا قبل ما اشتغل الاسامي واحده، فاصبح سهل جدا انه يربطهم مع بعض.